السلام عليكم، كي راكم؟ نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو تاعي في احسن الاحوال يا رب العالمين. نبدا الفيديو تاعي بصلاة وسلام على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي راكم البنات؟ كي راكم دايرين مع شعبان؟ يا درا صمتوا الايام البيض ولا ما صمتوهمش؟ كي راكم دايرين مع القضيان؟ احنا جهتنا جهة مستغانم، كل ما يدخل شعبان نديرو التشعبينه. كاين الناس اللي يعرفوها وكاين اللي ما يعرفوهاش، المهم l'essentiel احنا جهتنا نقولوا لها تشعبينه. نحكموا ديك الكوزينة نعطوها ديك الحكة اللي هي، وكي يدخل سيدنا رمضان يبقى كلش نقي. المهم اخواتاتي، اليوم جبت لكم فيديو تاع لوبيا بيضاء. على بالي كاين اللي تقول لك كامل نعرفوا نديروا لوبيا بيضاء، على بالي كامل تعرفوها، لكن كل وحده وطريقتها. انا هذا الفيديو spécial، كاين اللي عروسه ما تعرفش طيب، كاين اللي تزوجت صغيرة ما تعرفش طيب، وانت اللي تعرفي طيبي عجبك الفيديو تفرجي، ما عجبكش الفيديو خلي كاين اللي يتفرج. المهم اخواتاتي، اليوم 9 مارس 2023. كنت شفت واحد الحاجة 8 مارس ما عجبتنيش، كنت نبارطاجيها مع خواتاتي وكل وحده وشافت عليها. المهم فات عليا، قلت لكم واحد الحاجة، يامس 8 مارس ديت بنيتي وخرجت انا والزوج تاعي، قلت منا نشم شوية هوا، منا ندور انا وبناتي، ومنا نشري القضيان اللي خصني. كان خاصني واحد شوية تاع قضيان، وقلت نجيبه في طريقي. ندخلوا واحد ال supérette يا البنات، ديت بنياتي ودخلت لديك ال supérette، دورنا وشرينا الصوالح اللي خاصينا. نلقى واحد ال vendeuse، يعني الفم تاعها شوية double XL، فمها شوية عريض، ماشي خلقا، الخلق الحمد لله، يعني ما عندي ما نقول، خلق ربي سبحانه، لكن لسانها شوية طويل، يعني بحاجة بكلمه قريب فركتت عائلة، ولا بالك فركتتها، الله اعلم. المهم كما قلت لاخواتاتي، كي شفت هذاك الموقف تفكرت واحد القصة كنت قريتها من قبل، تاع ابليس والعياذ بالله وولاده. قال لك كانوا في قرية، وباباهم قال لهم هذه القرية ما طقناش على ناسها، ايا نديكم وروحوا لبلاصه واحدة اخرى بالك نطيقوا نديروا فيها الفتنة. المهم ولدها الصغير قال لها صبر عليا، قبل ما نخرجوا من هذه القرية راني باغي ندير حاجة هكا صغيرة. قال لها دبر راسك، l'essentiel من الليل نكونوا خرجنا من هذه القرية. راح ذاك ولده ذاك الصغير، راح لقى امراة ووليدها صغير قاعدة تحلب في واحد البقرة، يعني ولدها يا ربي عندها واحد 3 سنين ولا قاعد مقعدت وحدها وهي تحلب في ذاك البقرة. شي يدير يهز الوتد اللي رابطه به البقرة، يعني كي هو هز هذاك الوتد البقرة هاجت وضربت ذاك الغريان طيحته كتلاته. المرأة بديك الخلعة تاعها تاع كيما شافت البقرة كتلت لها ولدها، ناضت مسكينه رفدت خدمي وكتلت هذيك البقرة. دخل الزوج تاعها لقاها تقتل في ذيك البقرة، ما شافش ولدها بلي راه طايح، ضرب ديك المرأة بحاجة عشات هذيك المخلوقه ميته. هذاك الزوج اهل الزوجة كي سمعوا بلي الزوج تاعها قتلها جاو قتلوه، يعني وبقات هكا واحد يقتل في واحد. ديك القرية صارت فيها فتنة كبيرة، يعني والحاجة اللي خلت هذا الشيء كامل صرا، يعني هذاك الوتد برك اللي نهز. هذاك ابليس صغير كي راه عند باباه قال له قول لي، قال له كيف انا حياتي كامل وانا في هذه القرية ما درت والو، ما طقتش ندير الشيء اللي درته نتايا. قال له ما درت والو وبابا، قال له هزيت الوتد برك. وهذا القصة اللي غادي نقولها لكم، كي شفت يامس هذاك الشيء اللي صرا تفكرت هذه القصة، يعني قادر بكلمه صغيرة، يعني بحاجة ما تسواش تفركتي عائلة. بغيت نقول لكم يعني كل واحد يكونترولي روحه، كل واحد يكونترولي لسانه، surtout راه داخل علينا شهر رمضان، وبزاف ناس يعني يديروا صوالح ويحصلوا في الصيام ويحصلوا في رمضان ويحصلوا. المهم كيما بغينا نخلصوا السلعة تاعنا، كانوا قدامنا واحد ال couple شوية كبار في العمر، يعني ما همش صغار طايشين، شوية كبار، واحد الراجل يكون هكا في 50 عام هكا، وديك المراة ثاني تكون في 45، يعني شوية باين عليهم بلي كبار. كي بغاو يخلصوا شا تقول هذيك ال vendeuse، تقول للسيد، تقول لها كاش ما شريت لها في عيد المراة، ودارت المراة قالت لها ما شري لكش ورده في عيد المراة. انطق ذاك الزوج تاعها قال لها لا بواحد الطريقة يعني تاع استهزاء. قالها على نشري لها ورده، راهي الطبيعة راهي معمره. وقالها بواحد الطريقة، يعني ماشي بالطريقة اللي راني نقول لكم انا فيها. قالها الطبيعة راهي معمره وتروح وتقلع الورده على روحها. يعني كامل هذوك الرجالة اللي كانوا واقفين عند la caisse بداو يضحكوا. ديك المراة مسكينه من كثرة ما حشمت ولات حمراء اكثر من الورده تاع عيد المراة، حشمت على روحها. وزادت ما زادت طين بله، قالت لهم توري لهم في les cadeaux، قالت لهم واحد جا شرا عليا لهنا وقال لي ديري لي cadeau على ذوقك للزوجة تاعي. انا من هذا المنبر نقول لك يا سي خونا، نقول لك ماشي جاي بغيت تشري للزوجة تاعك cadeau، شري لها cadeau emballé وديه لها، ما تقولش ال vendeuse اختاري لي cadeau على ذوقك، يعني ماشي في بلاصتها. ونقول هذه ال vendeuse ربي يهديك، يعني كنتي قادرة تفركتي عائلة ولا فركتي عائلة على خاطر ديك المراة كيما كنا واقفين خلت الزوج تاعها يحاسب في la caisse ورفدت روحها وخرجت برا، راحت دخلت في السيارة تاعها. الله اعلم بكات ولا والله اعلم واش صرا فيهم يعني في ديك الليلة. انا جبت بنياتي وجيت، وش تقولوا لهذا ال vendeuse؟ نقولوا لها ربي يهديك، يعني حاسبي روحك يعني وانتقي الالفاظ تاعك وعرفي اش تخرجي من ذاك الفم. ونقول لكل مرة ماشي شرط الزوج تاعك يشري لك وردة ولا يشري لك. صح داروا هذا اليوم العالمي للمرأة كرموا فيه المرأة، والمرأة يعني مكرمة على مدار السنة. المهم اخواتاتي، كنت كيما خرجنا من ال supérette قضينا القضية نتاعنا وخرجنا، قلت للزوج تاعي ندخلوا نشوفوا قش تاع البنات ونشوفوا الاسعار. صراحة دخلت لواحد زوج محلات موالف نشري من عندهم، يعني كل عيد نشري من عندهم، يعني موالف يجيبوا قش شباب، يعني لبسه شابه، même les prix صراحة شوية كانوا غاليين حتى ل 600 الف 700 الف، لكن ماشي كيما سنا، يعني سنا قش ماشي شباب صراحة والاسعار كارثية. يا حليل الزوالي، احنا نقولوا ان شاء الله نصوموا رمضان بالصحة والهنا ويفوت رمضان ويفوت العيد ويبقى العيب مع التجار، ما عندي ما نقول لهم. المهم خواتاتي، هذه la chambre تاعي تاع جوجين بارطاجيتها معكم. كنت مديسيديا، يعني كنت دايرت لهم حصاله مديسيديا يعني حتى نصبغ لهم la chambre تاعهم، وكنت ناوية نبدلها la dalle de sol ونعاود لها كامل. هذه la chambre قديمة قلت نجددها لها، لكن الله غالب كيما مرضت بنتي قلت ما نخليهاش في خاطرها. كيما كانت في السبيطار قلت لها ريتاج وعد مني كي تخرجي من السبيطار تلقاي ال chambre تاعك واجدة. اذا عجبتكم يعني la chambre تاعهم qualité شابه، bois hêtre، ال tissu ال capitonnage anti-tache، يعني حاجة شابه. اذا كانت عجبتكم نقول لكم من وين شريتها وشحال خلصتها، ونقول لكل وحده ان شاء الله ربي يقدرك وتحقي لولدك ولا بنتك الامنية تاعها. يعني كل طفل يتمنى باش تكون عنده chambre او باش تكون عنده، يعني باش يكون عنده سرير. ربي يقدرنا وخلاص. المهم اخواتاتي، اذا كان عجبكم الفيديو ما تنسونيش من j'aime. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سلام.